السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، والاهل ديالكم حتى هما يكونوا بخير وعلى خير. الحمد لله، شكرا على التفاعل ديالكم على الفيديوهات السابقة اللي طرحت في القناة. هذا تيزيدني غير حماس وتشجيع باش نزيدكم فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل. دونك اليوم غنتكلم لكم ان شاء الله عن طريق الهجرة الى كندا. تتم الفيديو السابق اللي تكلمت عن طريق الدراسة. اليوم سوف يكون يعني واحد الميزاجور بالنسبة لهذا البروغرام ديال البروغرام اكسبيريونس كيبيكواز عن طريق الدراسة وعن طريق العمل. دونك اخوتي، كما تكلمت لكم عن الفيديو السابق عن بروغرام اكسبيريونس كيبيكواز اللي هو الهجرة الى كندا عن طريق الدراسة. دونك كان واحد التجديد خصوص لي دي او بي ولا لي ا او سي، كما تكلمت في الفيديو السابق، على اساس الناس اللي تيجيو يقراو في كندا تيقدروا يدفعوا طلب الهجرة ديالهم من بعد الدبلوم ديالهم. دونك التجديد اللي وقع هذا العام هذا العام هذا، دونك تقريبا دابا ولا شويه صعب، لان طلبوا باش الناس دير واحد تجربه مهنيه قبل ما يدفعوا عن طريق هذا البرنامج هذا. دونك الناس اللي تيجيو عن طريق مثلا باشلر او ميتريز او مثلا دكتوراه او مثلا دبلوم ديتود بروفيسيونيل دو بي او ا او سي او ديك، دونك تيجيو هنايا خصهم يجيو لكندا يقراو يكملوا الدراسه ديالهم، ومن بعد خصهم يطلبوا ان بيرمي دو ترافاي. ياك دونك ملي تياخدو بيرمي دو ترافاي تيعطيو ليهم مينيموم سنتين، وخصهم يخدموا، يعني يخدموا سنتين عاد باش يطلبوا الاقامه ديالهم. هاد القضيه هادي ما بقاش فيها لو بوانتاج، يعني هاد لو بروغرام هذا ما بقاش فيه لو بوانتاج. يعني صافي دير اون فوا تسالي الدبلوم عندك تجربه ديال سنتين في واحد الميدان اللي يكون كاليفيي باغ لو غوفرنمون، ماشي بالضروره يكون في التخصص اللي قريتي فيه، يعني غير يكون كاليفي بالنسبه للميغراسيون، ومن تسالي سنتين ديال العمل، ديال خبرة عمل، ومن بعد تدفع الإقامة ديالك. نعطيو مثلا، يعني شخص جا من المغرب عن طريق أي دبلوم. قبل ما كانش لي ديبلوم، أي دبلوم دابا خصك ضروري تجي دير دي او بي تاع 1800 زور مينيموم او ما فوق، يعني دبلوم ديتود كولوجيال او باشلر كما سبقت وتكلمت في الفيديو السابق. الان اي دبلوم تقدر تاخذ مثلا ا او سي، تقدر تاخذ دي او بي، تاخذ المينيموم 24 موا، تكون قريتي 24 موا على اساس باش تدفع بيرمي لو بروغرام اكسبيريونس كيبيكواز عن طريق العمل ماشي عن طريق الدراسه. دونك هذا هو الفكره ديال اليوم اللي هي جديده بارابور للفيديو السابق، لان الفيديو السابق تكلمت عن طريق الدراسه، اليوم غنتكلم عن طريق العمل. دونك الناس اللي يجيو هنايا غادي يديروا اي فورماسيون باش يجيو هنايا، يعني اي فورماسيون غير هي كوسيله سريعه، واخا هي مكلفه بعض الشيء، ولكن باش يجيو يقراو هنايا وياخذوا بيرمي ترافاي تعطيوه لهم باغ ديفو من بعد الدراسه ديالهم. وحتى اون كور الدراسه ديالهم، يعني ملي تيكونوا تيقراو تيكون عندهم الحق باش يشتغلوا 20 ساعه في الاسبوع. يعني 20 ساعه في الاسبوع كافيه باش تقدر ديباني شويه راسك وهذا باش تعيش وهذا. من بعد الدراسه تاعك اللي تتكلف تقريبا بواحد نقولوا 22000 دولار ولا 20000 دولار. 20000 دولار يعني تتضمن بها واحد المستقبل ديالك من بعد، يعني تضمن بها الهجرة إلى كندا بواحد الطريقة اللي سلسة وسهلة، وكما تيقولوا الدخول من النافذة. يعني ماشي من الهجرة اللي تاخذ دبلومات كثيرة وخصك تسنى وقت كثير، وخصك تيست ديال اللغات، وخصك كما هضرت في الفيديوهات السابقة عن الهجرة. دونك بالنسبه من الناس اللي تيجيو تياخذوا مثلا تيتقبلوا تياخذوا فيزا ايتيديون، تيجيو هنايا تيقراو مثلا ا او سي، ولا تيقراو مثلا دبلوم ديتود بروفيسيونيل ولا اي دبلوم. اون فوا تتسالي الدبلوم تاعك تدفع، تعطوك ان بيرمي ترافاي. الا قريتي 24 موا تعطيك 24 موا، قريتي بلوس كو 24 موا تعطيك على حساب شحال ما قريتي. دونك تدفع لو بوست ديبلوم، سميتو هذا البروغرام يعني بيرمي ترافاي بوست ديبلوم. اون فوا تتسالي الدراسه تاعك تطلب هذا لو بيرمي ترافاي، تيخول لك باش تخدم. ماشي بالضروره في هذاك الدراسه اللي قريتي، مي تخدم في شي ميدان اللي هو كاليفي باغ لو غوفرنمون، يعني تخدم واحد سنتين، ومن بعد تقدر تدفع هذا البروغرام اللي هو بروغرام اكسبيريونس كيبيكواز عن طريق العمل ماشي عن طريق الدراسه. ملي تدفع لهذا البروغرام تدفع لو سي اس كيو اللي هو سيليكسيون سيرتيفيكا دو سيليكسيون دو كيبيك.
تتخرج ليك تدفع لا ريزيدونس بيرمانونت اللي هي الإقامة. يعني تتبقى غير بروسيدور، مي ليسونسيال هو اون فوا تحط رجليك في كندا عن طريق الدراسة، عرف بأن راك غتاخد الهجرة ديالك، يعني سيغ اي سيغتان فواحد. غير ما خصكش دير بعض الأغلاط. نقول لك مثلا بعض الأغلاط اللي تيديروا الناس تيجيو مثلا تيتقيدوا في هو عنده ماستر وتتقيد مثلا في الفينانس وتمشي تقيد في شي ماستر، تتقيد في دبلوم اخر مثلا كوليجيال في تخصص اخر اللي بعيد عليه مثلا، وما عندوش حتى مثلا شي جوستيفيكاسيون، يعني ما يعطيوش الفيزا ايتيديون. او مثلا خصك ضروري تكون واحد لا ليزون بين هذاك الشيء اللي قريتي وبين هذاك الشيء اللي تدفع ليه هنايا. خصك تقنع لاجون على اساس بان داك الدبلوم اللي غادي تقرا عليه بانه راه كومبليمونتير على داك الشيء اللي قريتي في البلاد ديالك، وعلى حساب بان راه خصك دير هذاك الفورماسيون اللي هي كتجربه ليك نتايا في كنديه وهذا باش من بعد تدخل لبلادك. يعني ما عمرك ما خصك تبين لاجون بان راه دير ان دي او بي ولا اون فورماسيون كنديان وتجي تقرا في كندا باش تبقى في كندا. يعني هذه ما خصهاش هادو هما بعض المشاكل الناس اللي تيغلطوا فيها. من بعد النصائح اوسي كاينين الناس اللي مثلا خداو ديجا الفيزا، مثلا تقيدوا في لادميسيون في ليكول، دفعوا السي ا كيو، خداو لو سيرتيفيكات داكسيتاسيون دو كيبيك. من بعد الناس اللي في اونتاريو يعني ما تيدفعوش السي ا كيو، تيدفعوا نيشان بيرمي ديتود. دونك الناس اللي تيجيو ياخدوا ان بيرمي ديتود باش يجيو يقراو هنايا في كندا، دونك سكيل خصهم يردوا البال على اساس بان ما خصهمش يبينوا بان راه باغيين يبقاو في كندا، بان خصهم يديروا قرايتهم وغاديين يرجعوا. وعاوتاني واحد الطريقه اخرى ما خصش بالنسبه للناس اللي غاديين يجيو في لا دوان، راه تيرجعوا بزاف الناس من المطار على اساس بان الناس تدير دي فوس ديكلاراسيون، ولا مثلا ما تتخلصش لا سيمستر ديالها نتاع الدراسه بان باقا ما خلصت والو، بان ما عندهاش هذاك الشيء. لو دواني عنده تو لو بوفوار باش يقدر يردك من المطار. وديرنيغمون ردوا بزاف الناس لانهم تيكذبوا على اساس بان تيجي يدير ان دي او بي، تيجي لا دوان تيقول لي راه غادي نبدل الدي او بي ندير باشلر. انت ديجا عندك عطاوك بيرمي ديتود فيزا ايتيديون بوغ ان دي او بي، دونك من في لا دوان خصك تقول لي بان بغيت نجي نقرا بوغ ان دي او بي، ما خصكش تقول لي باغي نجي نقرا دكتوراه ولا غادي نبدل ولا غادي ندير هذا وغادي نو. ما خصك تقول لي هذاك الشيء علاش عطاوك الفيزا ايتيديون النهار الاول. عاود لي نفس الهضره، ما خصكش تكذب وما خصكش تقول لي النوايا ديالك مسبقا. وعاوتاني خصك تكون ديجا مخلص كما قلت لكم الدراسه ديالك واحد لا سيسيون او مينيموم باش يثيقوا فيك بانك راه جاي باش تقرا في هذيك المدرسه، ماشي جاي باش تهرب وتبقى حرق وتبقى مدير لهم المشاكل. يعني من بين النصائح اللي باش تردوا البال على اساس باش الناس ما تلقاش مشاكل باش ما يردوكمش من المطار. دونك باش نكمل لكم، من بعد ما تاخذوا البيرمي دو ترافاي تخدموا سنتين في واحد المهنه اللي هي كاليفي بالنسبه للغوفرنمون. كاين فهمتي يعني بزاف، يعني واخا مثلا خديتي تكنيسيان في الفينانس وخدمتي مثلا اسيستون تكني مثلا اوديو فيزوال ولا شي حاجه مي تكون كاليفي ماشي مشكل. المهم تكون خدمتي سنتين في واحد الدومين اللي هو كاليفي، غادي ديك الساعه عندك الحق باش تاخذ الاقامه. وميم وزير الهجره مؤخرا قال في واحد الكومينيكي على اساس بان اي ايتيديون اي طالب اجنبي تيجي يقرا في كندا الا هما باغينو يبقى هنا ويستقر هنا، ولكن ما تيبغوش يقولوها النهار الاول. نهار تبغي تاخذ الوراق وداكشي هما ما تيبغوش يعترفوا بهذه القضيه دي انديريكتومون. هما باغينك تبقى ولكن ما تقولهاش النهار الاول، يعني خصك تجي ما تقولهاش و ميم طون بحال ما تقولش من النوايا ديالك شنو باغي بانك باغي تبقى في كندا، بانك خصك باغي تجي تقرا وترجع لبلادك. هذه هي النيه الاولى. ولكن ملي تجي صافي راه انت تحط رجلك في الوصول كنديان راه عندك 100 حل وحل باش تبقى باش تطوفي راسك وباش دير الوريقات ديالك. واسهل طريقه هي هذه، سنتين في سنتين خبره وتدفع بيرمي بروغرام ديكسبيريونس كيبيكواز ترافايور. دونك هذه الفكره بالنسبه للناس اللي مهتمين بواحد الطريقه اللي هي جد سهله وواخا مكلفه بعض الشيء ولكن سهله وسريعه. يعني تقدر في ظرف شهرين غادي دوز سي ا كيو لادميسيون سي ا كيو بيرمي ديتود فيزا راه تجي في ظرف شهرين 3 اشهر ماكسيموم. هذه الطريقه تنصح بها، جاو بها بزاف ديال الاخوان تنعرفهم. يلا كونتاكتاوني بزاف الناس اللي جاو عن طريق المكتب اللي تنرشد ليه الناس. عندي واحد اتفاقيه مع واحد المكتب تنصيفط لي الناس اللي تي كونتاكتيوني في انستغرام. حاولوا الناس اللي فريمون انتريسي
باش يديروا عن طريق الدراسة أو عن طريق العمل باش يجيو لكندا من بعد يدفعوا الإقامة ديالهم. حاولوا تدخلوا الانستغرام ديالي اللي هو هشام بوين فتاشي، كونتاكتيوني غادي نصيفط لكم العنوان ديال هذا المكتب. هو شخص عنده جميع الصلاحيات باش يدفع لكم الملفات ديالكم عن طريق الهجرة إلى كندا أو الدراسة أو العمل. دونك حاولوا تكونتاكتوني وغادي ان شاء الله يكون خير وما يخسرش لكم. دونك هذه من جهة اخرى. بالنسبة للناس اللي باغين مثلا يجيو هنايا ويقلبوا مثلا يمشيو يديروا شي حاجة اخرى، راه سي بوسيبل. يعني تقدر تجي هنايا وتبدل دي او بي ولا لا فورماسيون ديالك مي تكون في لو ميم نيفو، باش ما تبدلش السي ا كيو اللي هو سيرتيفيكاسيون داكسيبتاسيون كيبيك اي لو بيرمي ديتود. الناس تيسولوني بزاف في الانستغرام تيقولوا لي واش نقدروا نجيو هنا ونبدلوا مثلا المجال اخر. ممكن يعني تقدر تجي غير باش تجي دير واحد الفورماسيون اللي هي في الدومين ديالك على اساس باش تجي اين فوا تحط رجليك هنايا عاد باش دير اللي بغيتي ديك الساعه. دير شي فورماسيون اللي فيها 18 سوا دي او بي 1800 زور، سوا دير ا او سي ولا دي او بي في 24 موا مينيموم. 24 موا بالنسبه لاو سي اللي هو المينيموم باش تقدر تمشي لهذا البروغرام اكسبيريونس كيبيكواز ترافايور. دونك كما قلت لكم ديرها غير وسيله بعدا حطوا رجليكم هنايا ومن بعد تقدروا تجيو وتبدلوا الدبلوم ديالكم وتبدلوا زعما هذاك اللي بغيتي تبدل حتى المقاطعه. جيتي لكيبيك بغيتي تمشي لاونتاريو وتكمل قرايتك ماشي مشكل، بغيتي تمشي لفانكوفر تكمل قرايتك ماشي مشكل. مي خصك غير تجي تحط رجلك هنايا يكون عندك يعني كما قلت لكم في الفيديو السابق اللي نعاودها اللي هو واحد الحساب بنكي اللي يكون شويه عامر. بالنسبه للطلبه الاجانب راه يطلبوا لهم مثلا واحد 10000 دولار يعني في العام تاع باش تصير على راسك كيفاش تعيش. عندك مثلا الدراسه ديالك خصك واحد 20000 دولار، يعني عول على واحد 30 40 مليون تكون عندك في الكونت بانكير باش تجي هنايا. ولكن كون على يقين بان ديك 30 40 مليون راه سي غيان ديتو، راه تجمعها هنايا نهار تاخد ديبلوم وتخدم راه تجمعها فاسيلمون، راه ماشي شي حاجه كثيره. وفهمتي الناس اللي ميسر عليهم الامر ديالهم وباغيين يجيو عندهم باش يقدروا يجيو راه يقدروا يجيو وملي يعني فاسيل يعني سي رابيد. هادشي اللي بغيت نقول لكم. الناس اللي ما عندهمش راه تنصحكم ديما تشوفوا عقود العمل على الفيديوهات اللي ديجا شرحت في لاشين، ولا تشوفوا على الناس اللي عندهم دبلومات وعندهم تجربه وعندهم اللغات يشوفوا برنامج اللي هو سريع جدا اللي هو الدخول السريع اكسبريس اونطري اللي شرحته هو في الفيديوهات في القناه. دونك الناس اللي عندهم فلوس راه تقريبا بين 30 و 40 مليون مينيموم تكون عندك في الكونت بانكير، راه غادي تجي وغادي تكون طريقه سهله. وما تنساش بان راه ابخي الدراسه تاعك راه تخدم، راه تجمع الفلوس، راه يعني سكيفي ومتى تكون تقرا راه تخدم 20 ساعه في الاسبوع تجمع الفلوس حتى هي. وعاد باش كاينين حلول اخرى باش تخدم، يعني كاين اللي في النوار كاين بزاف الحوايج اللي الناس يخدموا باش يعاونوا ريوسهم. دونك يعني كاينين طرق باش تجمع الفلوس، ولكن خصو يكون عندك واحد المينيموم بعدا باش تجي باش تاخذ الوراق خص يكون عندك داك المينيموم اللي قلت لكم دابا. دونك نتمنى نكون فدتكم في هذه التجربه لان تجربه خاصه وتانا مريت من هذه التجربه هذه وتنصحكم بها صراحه. الناس اللي عندهم شويه وقدروا يجيو بهذه الطريقه هذه راه سهله ومضمونه وما حتى واحد ما ياخذ لكم فلوسكم. ميم ليكول الا مثلا ما سهلش الله في باش تدخل راه تيردوا لك فلوسك، يعني كاين ان رومبورسمون توتال ديال فلوسك. حد موافق لجميع ان شاء الله. مع السلامه.